السلام عليكم الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله نوريكم واحد الاضاءة اللي جديدة عملناها للحوض، واللي حتى واحد ما طيح عليه الا قليل اللي طيح عليهم هاد الاضاءة اللي بتكلفه اللي رخيصة مقابل مع الاضاءة بالاسماك. هذيك شوية تكون غالية، ولكن هذه اللي تكلفة تكون رخيصة والاضاءة اللي صغيرة وتضوي واحد الضوء اللي قوي، وتتباع عند اي مول التليفونات اللي تيبيع داكشي ديال التصوير. الاضاءة ال ring light هي اللي عندها الاسماك. المهم دابا انا هذيك اللي استعملت، تشوفوا الضوء قوية تيبان لكم. انا نوريها لكم، زولت جميع الاضاءات اللي عندي في الحوض، والحقيقة الحوض تبدل 190 درجه ملي ركبت بها هذه الاضاءة. وهذه الاضاءة باقي خصني نعوضها بالجهة الشابره. المهم دابا انا هي الساقطه، يعني نوري لكم نتوما اول وحدين تشوفوها. المهم يلا خليكم معنا قبل ما نبداو الفيديو، تحط like، تشارك، بارطاجيو الفيديو، تبداو تشجعونا نزيدوا في هذا الشيء. واي نصيحة عندي تنعطيها لكم، اي حاجة عملتها في الحوض تنوريها لكم، حتى نتوما اي حاجة عندكم وريوها لي، وتنقرا جميع التعاليق باش تزيدوا تفيدوني ونزيد نطور، حيت انا مبتدئ. ماشي نقول لكم عقلكم زعما انا واحد واعر في تربيه الاسماك. اي حاجة تنعرفها تنبغي نبارطاجيها معكم. وانا الاسماك ماشي بزاف باش بديت، شي شهرين او 3 شهور بعد بديت التربية وبارطاجيت معكم اللي بديت. المهم يلا خليكم معنا، وسبحان الله فيما تنجي الصور تيجي مواطر. المهم يلا خليكم معنا. ها هي الخوت ال ring light، كنت شريتها من الجوطيه، انا تكون موجودة ال ring light في الجوطيه بعدا. شريتها بدرهم هادي الخوت. الحقيقة تما الرخاء تيكون ديك الشيء اللي تيبيعوها بدرهم، هذيك جبتها مخسره بلا سلوكه، ركبت لها سلوكه واو مسلوكه ركبتهم بها هنا، راه هو السلك تيدي السرج، وهي تعطيك واحد الاضاءة الحقيقة اللي قوية زايدة على اخرى اللي كنت عامله. هذيك كنت تنقول زعما هادي باقي خصني نعليها هايدا باش تجي فحال هايدا ساعة، نعوض هادشي كامل. وشوف ها هي الحوته ديالنا تبارك الله، ها هي الحوض اللي عندها واعر. وشوفوا الاكسجين كيف تيهود عندها، هذا هو الاكسجين الخوت تبارك الله. داكشي بدا تيتطور بزاف بزاف، شفتوا تبارك الله الحوض تطور، الاضاءة والله تا واعرة. وهادي تيبقاو يدخلوا فوق منها. هادي الخوت كنت جبرتها في الزنقة، كنت ماشي وانا نجبر واحد طريف منه، هو هذا غسلته بالماء سخون. المهم ضروري داكشي كامل باش يزول منه الجراثيم وداكشي، ونزلتو هنايا. دابا تيدخلوا من هنا ويخرجوا من هنا، وان شاء الله دابا نستضيفهم لا يجيو يدخلوا نصور لكم. المهم ها انتم تبارك الله الحوض رجع مضوي بزاف، ها هي السمك ديالنا رجع تيبان واضح والتطور تبارك الله. وبغيت الخوت نسقسيكم، هي هذا الخز اللي تيبان لكم في الصورة في الجلد اللي هن ما تيبغيش يزول، تنعيا نكرط فيه ما تيبغيش. شي نصيحة قولوها لي اذا كانت عندكم باش نشوف شنو نعدل معاه. تنعيا نحك والو، واقيلا خصني نخول الحوض كامل بعديك نحك. المهم شي نصيحة بلا ما نخول ما اذا كانت عندكم. المهم الخوت حنا بارطاجينا معكم هاد الضوء اللي زدناه، وقبل ما نساليو الفيديو ما تنساوش like، share، بارطاجيو الفيديو، وجيت التطور كامل نوري لكم باي حاجة نوريها لكم. ما تنساوش حط like، share، بارطاجيو الفيديو، ويلا تهلاو.